रुकन शूरा हाजी रफ़ीउल अत्तारी की गुज़िश्ता दिनों श्रीलंका में मुख्तलिफ मदनी कामों में शिरकत का सिलसिला रहा। आपने मकतबतुल मदीना कोलंबो का दौरा भी फरमाया। मुलाज़ा कीजिए। على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.